كلنا للوطن للعلا للعلم. ملء عين الزمن سيفنا والقلم. لا سهلنا والجبل من بطن للرجل. لا وانا مالي انا. لا لا بيي احسن. لا. بمناسبة مرور 75 سنة على استقلال لبنان حبينا ننزل على الشارع ونسأل العالم إذا بعضهم حافظين النشيد الوطني أو نسيوه. بعد يومين في عيد الاستقلال خي كلنا للوطن للعلا للعلم. مش مثل الاستقلال. الله ينعل أبو أسئلتك يا خميس. عن أي استقلال عم تحكيني؟ سألني عن البروستي. السؤال ده لو خرج منك تاني هديك بالجزمة. سهلنا والجبل منبت للرجال. مش أنتوا بدكم تسألوا السؤال؟ هيك ما بعرف. هيك ما بعرف. ربنا يزيدك ويكرمك ويعلي مرادك كمان وكمان يا أصيلة. ايه ده وصلي ده؟ شفت؟ ده انت هتنفسني بقى. عمو بحبك. ردي. بتعرف ليه؟ لأنه ما في وطن ولا في دولة ولا في من يعطيك. ليش ايه لس توكي ده؟ ايه اللي ماشي توكي ده؟ ولو حافظه ما بقوله. ايه على راسي وعيني وطني ما بقول لك لا. بالنهايه وطني لازم وطني حافظ علي لحافظ انا على بطني كمان. قولي لنا النشيد الوطني عليك هلا بيعطيك يا علم. الوطن بدور على شعبه، بدور على اهله، بدور مين اله. لا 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 حافظ على الفاظك. قصه طويله. بتعرف اول رئيس حكومه كان لبنان؟ رياض الصلح. ابو اول رئيس شارع الخور. نشيد الوطن كلنا للوطن، بس الوطن كله إلنا شيء. كلنا للوطن العلا للعلم منبت للرجال سيفنا والقلم منبت للرجال كلنا للوطن. ماني مشاري يعني ما أجل السئليل وين في السئليل بالبلد كل عمره محتال وبعده ما زالوا بعده محتال شو انت مالك مستغرب عليه هو ما عنده خدمه لو حافظيته ما حقوله عرفت شو لانه وطننا ما بيستاهله الله يكون بعون لبنان بس هيك بلك والله يستر من الاعظم شو في بعد يومين يعني عارف ربك اعلم شو في هذا بيعرف شو في اللي شفتيه على التلفزيون بتطلع على التلفزيون هلا بنحضرك على التلفزيون للوطن للعلا للعلم ملء عين الزمن سيفنا والقلم نحن كنا حافظينه من زمان مدرسه حافظونا ايه بس الله على الكبر سنه شيخ بشار الخوري والله ما بعرف مش حافظ شيء الله يخليك من 74 سنه ممكن صح؟ خلص ايه كلنا للوطن للعلا للعلم لا مش ها علم لبنان يا غالي رفرف رفرف بالعالي ثلاث الوان مش اكثر ولكن اليوم بهالحكيم الموجودين استغلال لبنان مش استقلال لبنان قولنا والعمل في سبيل الكمال بهالبلد اذا قالوا عننا زباله اكثر من زباله ما مضطر اقعد هون بلا شغل بلا عمل بلا كذا شو بدي احفظ فيه بحفظ له النشيد الوطني واذا حفظت النشيد الوطني باكل وبشرب يعني زعلان انه ست تركتها وراح هالايام الواحد عم ينسى حاله يقول لي وضع صعب وضع الاقتصادي صعب لا شغل لا عمل لا شيء وما في اي نشيد وطني اي بلد وين في بلد وين في اي وطن وين في وطن بس وين وينه بدك تسال اللي هن قيمين عليه وينه خاصة شعب الجنوبي اللي حرر الارض من اليهود رجع استلموها يهود اكثر من اليهود والصهاينه اكثر من الصهاينه نتاسف على هالشيء هذا مثل ما شفنا في كثير ناس بعدها مآمنه بوطنها وحافظه النشيد الوطني وفي كثير ناس بتقول انه ما حيشكل فارق اذا حافظت النشيد الوطني او ما حافظته لدوله ما قدمت لشيء من النبطيه باسل توبه موقع جنوب لبنان كلنا للوطن للعلا للعلم كلنا للوطن